ساعة أول حاجة جمعية راهي ما تقف على حتى إنسان. بكل أمانة ثم des retards de salaire، ثم des retards de primes de rendement، وثم des dettes financières مع الفيفا ومع الواحد ومع ال fédération tunisienne. ما عندي حتى حاجة معناتها تخليهم يوقفوني، donc نلقى روحي عيطوني للجيش. اليوم donc معناتها وقفت شوية الزنقة بالهارب dans le sens اللي بحكم اللي ماليا الامكانيات نتاع ال président du club ما عادش كيما قبل. اوامر مش هما يحكموا، صعيب المية مش هما يحكموا. نحاول نكون ديمقراطي اكبر شيء ممكن، ما نتخيلش الجمهور الافريقي منخرطين، ما نتخيلش معناها مع احتراماتنا ليها واحتراماتنا للعنصر النسائي، ما نتخيلش معناها انت يظهر لي c'est du folklore معناها تعمل. لا نقول لك الصحيحة، انا باش نقول هذايا حتى حد ما يعرفه، عمري ما قلت هذا. تعرف اللي سليم من اول عمره ما عطى فيا الثقة. كلنا مش كان هو، كلنا في كلنا مصداقية. فهمني، فدوا مني ياسر العباد، j'espère كنت خفيف الروح عليهم في بعض الاحيان، لكن حاولت نكون le maximum possible قريب للكلوبستيه. mais هنا باش تسمعوا حاجات ان شاء الله قريبا على الفوت 24، باش تسمعوا حاجات منكم ما سمعتوهاش. تابعونا très bientôt هنا.